مكانة العيش في أكل المصريين بتلخصها قاعدة صغيرة بتقول: لو حضر العيش يبقى الملح شبرقة، أو كما قالوا: اللي عنده عيش يبله عنده الخير كله. كل بلد وله خبز، إلا مصر بلد العيش. ليه أهل مصر بيقولوا على رغيف الخبز عيش؟ يمكن علشان بيلخص العيشة بكل أشكالها. العيش والملح ميثاق، عهد، مفيش حاجة توصم بيها إنسان عندنا قد إنه ما بيصونش العيش والملح. العيش والحلاوة للأيام الصعبة، العيش والنابت للموالد، العيش واللحمة للندر. إحنا اللي اخترعنا قاعدة بتلخص فلسفة الأكل في أي مكان، أي حاجة في الرغيف. الرغيف البلدي الطازة مفتاح المتعة المضمونة، أيا كان اللي هترميه جواه. قرصين طعمية تهرسهم بمعلقة طحينة، حتة جبنة براميلي تسندها بحبايتين عنب، مكرونة سخنة مشطشطة صلصتها زيادة. مكانة الرغيف على السفرة نفس مكانة الأب، لو غاب تقلق وتحس إن فيه حاجة ناقصة. الجعان عندنا ما بيحلمش بمنقد الكبابجي، الجعان عندنا بيحلم بسوق العيش. واللي قدمه نحس ما بيقطعش الكهرباء، بيقطع الخميرة من البيت. ومفيش حاجة تحفظ لأهل الخبرة مقامهم زي قاعدة ادي العيش لخبازه. ومحدش بيصحى عندنا يجري في التراك، كله بيصحى يجري على أكل عيشه. احنا اللي ضربنا باللقمة كل نظريات الكم والفيزياء بقانون اللقمة الهنية تكفي 100، ولخصنا أمنيات الخير لغيرنا بدعوة روح ربنا يخبز لك العيش. اللقمة ليها هيبتها، الهيبة اللي خلت لها اسم جليل يخوف، النعمة. أي أكل تقابله في الأرض بتشيله على جنب. اللقمة بس اللي ما تقدرش تعمل كده غير لما تبوسها وتحطها على راسك. القدام قالوا الرغيف الحاف يعرض الكتاف، محدش يقدر يقاوم الرغيف السخن اللي لسه خارج من النار. طعمه طعم الطفولة، اللقمة الناشفة علاج، والرغيف المقمر بيقولك إن السعادة سهلة. شراكة العيش البلدي مع أهل مصر شراكة عقيدة، بنحلف والنعمة، وللتأكيد على الصدق بنخاطر بدليل يا رب ما وعى عليها تاني. وبنلخص المودة والكرم في تعالى ناكل لقمة، وبنهدد الظالم بإننا ممكن ندعي عليك دعوة توقع اللقمة من بقك. وبنلفت نظر اللي خد سكة عوجة إنه ما ينفعش يدخل على عياله لقمة حرام. بنلخص القدر والنصيب في إن اللقمة بتعرف صاحبها، وده تفسير إنها تبقى في بقك وتقسم لغيرك. ما تعرفش الرضا اللي بيطل من عين اللي يقولك اتعشيت لقمة بجبنة جاي من فين. وما تعرفش غاب ازاي عن صناع الروايح والبخور يعملوا نوع بريحة الفرن البلدي. وما تعرفش جه ازاي على بال فايزة أحمد تلخص السعادة في مشهد حبيبها اللي قالت عنه قاعد معاي وبنقسم اللقمة ونضحك وبنشرب شاي.